السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إلى الجزء الثاني من درس ديبول ارسي السنة الثانية بكالوريا علوم فيزيائية خيار انترناسيونال. مرحبا بالجميع. في الحلقة الماضية كنا شفنا مفهوم ديال ارسي وشرحنا شنو هو ارسي اللي كانت كتكون من لا ريزيستونس والكوندونساتور، يعني كيكون عندنا واحد سيركوي فيها الريزيستونس وكذلك فيها الكوندونساتور، وكذلك شفنا الدور ديال كل من هاد لي كومبوزون، وشفنا بعض العلاقات اللي مهمه اللي غنستعملوها في التتمه ديال الدرس. اللي ما شافش الفيديو ديال الجزء الاول يشوف الفيديو الجزء الاول عادي يكمل الجزء الثاني لانه هو التتمه ديالو باش يكون واحد الفهم اكثر. والآن وصلنا للريبونس دان ديبول RC à un échelon montant de tension charge de condensateur. أول حاجة هي نشرحو هاد échelon montant de tension، يعني الرتبة التصاعدية ديال لو طونسيون، يعني كتكون كتعطينا لوكا ديال الشارج دو كوندونساتور. ناخدو هاد لي كورب هدايا ونشرحو هاد شنو كنقصدو بهاد échelon montant de tension. هاد لي كورب هدا كيعطينا EC en fonction ديال تي، يعني التوتر بين مربطي ديال الكوندونساتور اون فونكسيون ديال تي. لا خدينا هنايا في تي اصغر من الصفر، يعني كيكون عندنا لا طونسيون ديال او سي ايكالا زيرو كما كنلاحظوا هنا باللون الاحمر قبل الصفر، يعني كتكون عندنا او سي ايكالا زيرو. وفي اللحظه ديال تي اكبر من الصفر كنلاحظوا ان الطونسيون كيصعدنا حتى القيمه ديال او، من ثم كيولي ستابل كما كنلاحظوا هنا في الشكل. اذا في تي اكبر من الصفر كيولي عندنا او سي كتساوي او، يعني ملي كنقولوا ايشيلون مونطو دو طونسيون يعني طونسيون كيرتفع لنا من الصفر الى او، هذا اللي كنقصدوا بها. يعني في لوكا ديال الشارج دو كوندونساتور، يعني الكوندونساتور كيكون ما فيهش لا شارج وكيتشارج لنا، يعني غنمشيو من الصفر لاو. هذا هو المقصود ديال ايشيلون مونطو دو طونسيون، يعني الرتبه التصاعديه ديال الطونسيون. مزيان. وهاد العلاقات مهمين بزاف، غنستعملوهم في لي كونديسيون انيسيال باش نديرو لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال اللي غنحلوهم ان شاء الله في التتمه ديال الدرس. دونك دابا غنشوفو الشيما ايكيفالون ديال الشارج دو كوندونساتور، يعني باش كيكون عندنا كوندونساتور كيتشارجا كتكون عندنا لا شيما ديال السيركوي ارسي على هاد الشكل هدايا، يعني كيكون عندنا كوندونساتور ما مشارجيش، كنحتاجو واحد سورس دو طونسيون باش نشارجيو هاد الكوندونساتور، وهذه هي الشيما اللي غنجبدو منها ليكواسيون ديفيرونسيال. دابا حنايا نخدمو غير على فلوكا الاولانيه ديال الشارج دو كوندونساتور. غنحاولو نخرجو ليكواسيون ديفيرونسيال ديال السيركوي ارسي فلوكا ديال الشارج دو كوندونساتور. عندنا قلنا هذا هو الشيما ايكيفالون ملي يكون عندنا الشارج دو كوندونساتور. مزيان. وعندنا لوسون دو كورون كيمشينا في هاد لوسون هدايا لان هذا هو لو سورس دو كورون. كما كنعرفوا ان هنا غيكون هذا هو لو سورس دو كورون، دونك غيكون لوسون ديال الطونسيون عنده لا ميم سونس، لان هدايا هو لو سورس دو طونسيون. بالنسبه للريزيستونس هما يا للديبول باسيف، دونك كيكون عندهم الباسيف يعني المستقبلات هما كيستقبلوا لو كورون، كيكون عندهم لوسون ديال الطونسيون لانفيرس مع لوسون دو كورون. دونك كما كنلاحظوا هنا لانفيرس. كذلك الكوندونساتور كيعتبروا هما واحد لي ديبول باسيف، حتى هما كيكون لو سون ديال الطونسيون لانفيرس ديال لو كورون، يعني الكورون هو في هاد لو سون، اذا لا طونسيون غيكون طالع ليه في هاد لو سون هذا كما كنشوفوا هنايا. دونك الان غنحاولوا نطبقوا قانون اضافه التوترات على هاد لي سيركوي هاديا. هنا عندنا يعني يكونوا المجموع ديال التوتر ديال المستقبلات يساوي التوتر ديال لو سورس دو طونسيون اللي عندنا هنايا، يعني يكون عندي او سي زائد او ار، يعني فهاد اللي عندهم الميم سونس او سي زائد او ار كيعطينا او يساوي او. مزيان. دونك نحاولوا نعوضوا هاد او ار بقانون ديال اوم. قانون اوم شنو كيقول بعدا؟ كيقول لنا ان او ار كتساوي ار فوا اي، اذا غنشدو هاد او ار هاديا غنعوضوها ب ار فوا اي في هاد ليكواسيون هاديا، ونحصلوا على ان او سي كتساوي ار فوا اي كتساوي او. اون سي كو اي كتساوي لنا سي في لا ديريفي ديال او سي بارابور تي، يعني نشدو هاد اي هاديا ونرومبلاسيوها في بلاصه
هاد ليكواسيون ديالها، وغنحصلو على ليكواسيون ديفيرونسييل ان او سي كتساوي ار سي فوا دي او سي بارابور تي كتساوي لنا او. يعني شدينا غير هاد اي هاديا عوضنا هنايا وحصلنا على ا ديالها، وكنعرفو ان طون هي كتساوي ار سي، يعني هاد ار سي نقدرو نعوضوها بطون. وهذه هي ليكواسيون ديفيرونسييل فيغيفي باغ لا طونسيون او سي. يعني هذه مهمه بزاف وراه كيطلبوها في التمارين، ضروري كيطلبوها في التمارين هذه هي. الان غنديرو لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسييل اللي كنا حصلنا عليها، هي هذه هي. في لو كور ديال ار سي كنحلوها دائما كتعطى في التمارين، كنحلوها بجوج ديال لي ميثود. بروميير ميثود ان فيك فيريفي كو او سي كتساوي او فوا 1 موان اكسبونونسي ديال ناقص تي على طون، هو السوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديالي. امر ساهل، غنشدو هاد ليكواسيون هادي هي وغنحطوها في هاد ليكواسيون ديفيرونسييل، نعوضوها في هاد ليكواسيون ديفيرونسييل ونشوفوها واش كتساوي لنا او. حدنا هنا او سي نعوضوها في هاد او سي هادي هي هنا، ولكن عندنا لا ديريفي ديال او سي بارابور تي، حنا معندناش لا ديريفي، اذا غنشدوها نديرو هاد او سي ديال الديريفي باش نعوضوها حتى هي هنايا. دونك اول حاجه نديرو لا ديريفي ديال او سي. دونك ديريفي دو او سي هو لا ديريفي ديال هاد ليكسبرسيون هادايا، حنا شادين ليكسبرسيون كامله نديرو له لا ديريفي. حنا كنعرفو هنا ان او سي ان كونستون، دونك كنحاولو نخرجوه مزيان. هنا نخرجو او نديرو لا ديريفي ديال هاد ليكسبرسيون هادايا، ندير واحد ناقص اكسبونونسيال ديال ناقص تي على طون. حنا كنعرفو بان الا كانت عندنا اف زائد جي والزائد ولا الناقص، يعني عندي واحد المجموع ولا الناقص ديال جوج ديال الدالات بريم كتساوي كل وحده اف بريم زائد او ناقص ديال جي بريم. يعني هنا عندي اف وهادي نعتبرها جي، يعني ندير هادي الديريفي بوحده وندير هادي الديريفي بوحده. ديريفي د واحد هو واحد الكونستون يعني ايكال زيرو، ولا ديريفي ديال ليكسبونونسي نديرو التذكير ديال هنا. عندنا ديريفي ديال ليكسبونونسي ديال واحد الفونكسيون، هو هاديك الفونكسيون كنهبط ديك الفونكسيون كندير لها بريم وكنضربها في ليكسبونونسي ديال اف كنخليها، يعني هادي ديجا شفتوها في الرياضيات. دونك الديريفي ديال واحد وعطينا زيرو، والديريفي ديال ليكسبونونسي ديال موان تي على طون غنحاولو نهبطو هادي كامله ونهبطوها لهنا، ولا عتعطينا واحد يعطينا زيرو، موان يبقى لي هنا الموان، وهادي منين نهبطوها هاد الموان هو الموان هنايا، هاد الديريفي ديال تي هو واحد، وهنايا طون كونستون يبقى لي على طون، نضربها في ليكسبونونسي ديال موان تي على طون. دونك في الاخير غنحصلو على او كتساوي واحد على طون ليكسبونونسي ديال موان تي على طون. احنا الان لقينا الديريفي ديال او سي بارابور تي هو هدايا. دابا نشدوه نعوضوه في هاد ليكواسيون ديالي. اول حاجه نعوضو او سي ثم نعوضو دي ديال او سي في هاد ليكواسيون. دونك حنا عوضنا هدايا هو ليكسبرسيون ديال او سي زائد طون، هي طون، والديريفي ديال او سي قلنا هو هاد ليكسبرسيون هدايا هو اللي عوضناه هنايا كذلك تساوي او. مزيان، غنحاولو دابا نشرو هاد ليكسبرسيون هدايا، نديرو له النشر ديالو. حنا نشرناه يعني عطيني او ناقص او في ليكسبونونسي ديال ناقص تي على طو زائد او في ليكسبونونسي ديال موان تي على طو تساوي او. يعني ها نشرنا غير هاد ليكسبرسيون هدا نشرنا هنايا. مزيان، كنلاحظوا بلي ان هاد ليكسبرسيون هدايا هو نفسه هدايا، غير هدا عنده البلس وهدا عنده المو، يعني يمشي لي هاد ليكسبرسيون كامل مع هدايا غيبقى لي او كتساوي لي او. دونك حنايا بينا ان او كتساوي او، اي دونك هذا هو السوليسيون ديال هاد ليكواسيون. هذه هي الميثود الاولى. دونك انا نشوفوا الدوزيام ميثود شنو كتقول لك لا سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسييل سيكري على هاد الشكل هذا، كيساوي او سي كتساوي ا في ليكسبونونسيون ديال موان ام تي زائد بي افيك ا بي اي ام دي كونستون ا ديتيرميني. يعني دابا عطاونا لا سوليسيون ولكن فيها لي زانكوني، فيها ا و ام و بي. كنقول لك اللي مطلوب منا هو اننا نحدو هاد ا و ام و بي ونعوضو في هاد ليكواسيون ديال باش نحصلو على السوليسيون ديالنا ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسييل. تقريبا كنديرو نفس الطريقه. اول حاجه غنديرو هي غنشدو هاد ليكواسيون ديال ونعوضوها في هاد ليكواسيون ديفيرونسييل. كذلك حنا عندنا او سي غنعوضوها هنا في او سي،
ولكن حتى هما هنا عندنا لا ديريفي ديال او سي على بارابور تي، اذا غنمشيو نديريفيو هادي هي ونعوضوها هنايا. نفس الشيء غنديرو. اول حاجه غنديرو لا ديريفي ديال او سي بارابور تي هي الديريفي ديال هاد ليكسبرسيون هدايا. هنا عندنا اف زائد جي، كما قلنا حنا هنايا كان عندنا اف زائد جي بريم هي اف بريم زائد جي بريم. اذا غنديريفيو هادي بوحدها ونديريفيو هادي بوحدها. لا ديريفي ديال بي ايكالا زيرو لانه كونستون، ولا ديريفي ديال ا في ليكسبونونس ديال ام تي ا كونستون، يعني غنديرو فوا غنديرو ديريفي ديال ليكسبونونس. ديريفي ديال ليكسبونونس ديال واحد الفونكسيون هو هدايا، يعني هي كنشدو ديك الفونكسيون كنديرو كنهبطوها لتحت ونديرو لها ديريفي وكنضربوها في الاكسبونونس ديال اف. مزيان. اذا غيكون عندنا لا ديريفي ديال هدايا هو غيكون عندي ا موان ام فوا ليكسبونونس ديال موان ام تي، اللي غتكتب على هاد الشكل هذا ا وهي وهبطناها لتحت، هادي هي عطاتني هي موان ام في ليكسبونونس ديال ام تي زائد بي كتعطيني زيرو. مزيان. هي ناقص ا ام في ليكسبونونس ديال ام تي. حنايا حددنا دابايا شنو هي الديريفي ديال ديت او سي. دابا غنشدو هاد ليكسبرسيون هادي هي ونعوضوها في هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. غنعوضو هادي ونعوضو هادي هنايا. دونك او سي نعوضوها بهادي والديريفي ديال او سي نعوضوها بهادي، اللي غنحصلو على هادي هي او سي. هذا هو ليكسبرسيون ديال او سي ناقص ار سي فوا دي ديال او سي. دي ديال او سي هو الناقص هذا يرجع ليه الناقص هنايا، هي ا ام اكسبونونسي ديال ام تي واللي غتساوي لنا هي او. دونك دابا نحاولو هاد بي هادي هي نديوها للطرف الاخر. دائما هي كونستون نديوها للطرف الاخر، نجمعو لي كونستون بوحدهم باش تسهل علينا. دونك غيبقى لي هي ا فوا ليكسبونونس ديال ام تي ناقص ار سي ا في ام في ليكسبونونس ديال ام تي كتساوي لي او ناقص بي. مزيان. كنلاحظوا انا عندنا هاد ليكسبرسيون ديال ا ليكسبونونس ديال ناقص ام تي هنا وهنايا، نحاولو نعملو به. دونك حنا عملنا به، هنايا غيبقى لي واحد وهنا يبقى لي ناقص ار سي ار سي ام، حيت ا عملنا بها هنايا وكتساوي لي او ناقص بي. مزيان. حنا عندنا او كونستون بي كونستون، يعني هاد الترم هذا كونستون، كذلك واحد كونستون ناقص ار اس ام حتى هو كونستون، يعني هاد الترم كونستون وهاد الترم كونستون، ولكن هاد الترم هذا فاريابل حيت فيه تي. مزيان. وهاد ليكواسيون هادي باش تحقق لنا شنو هي الحاجه يعني الحاجه اللي كنشونجيها وكنضربها في نفس الحاجه وكتبقى نفسها. يعني هذا واخا ياخذ اي فالور وكنضربو في واحد الكونستون وكيعطيني كونستون، هذه في حاله وحده اللي تقدر تكون هاد ليكواسيون صحيحه، هي لا كان هاد الترم هذا ايكالا زيرو وهاد الترم هذا ايكالا زيرو، يعني اي حاجه ضربتها في زيرو عطيني زيرو. دونك غنديرو او بي او ناقص بي ايكالا زيرو، واحد ناقص ار اس ام هي ايكالا زيرو. من هاد السيستيم غنحصلو على بي كتساوي او، حنا دابا حنا حددنا بي لقيناها كتساوي او، وعندنا ام كتساوي واحد على ار سي، هي هنا ار سي قلنا هي واحد على طون. دابا حددنا بي وحددنا ام، ولكن باقي خصنا كيفاش كنديرو كنحدوه ديال ان من لي كونديسيون انيسيال. يعني ensuite pour déterminer on utilise des conditions initiales qui sont t égale à 0 كتكون عندنا e c égale à 0 في لي كونديسيون انيسيال. يعني كيكون حنا دابا كنخدمو في لوكا ديال الشارج ديال الكوندونساتور، يعني ما كيكونش مشارج يكون خاوي مره، يعني في ليطا دي 0 يكون طونسيون égale à 0. مزيان. حنا دابا عندنا او سي كتكتب على هاد ليكسبرسيون هدايا، لقينا بي ولقينا ام، نحاولو نعوضو في هاد ليكسبرسيون هدايا اللي هي ا في ليكسبونونس ديال موان تي على طون، لان واحد على طون هي ام، و بي غنعوضوها باو. دونك مزيان. دابا فين ما غنشوفو تي غنعوضوها بالزيرو في هاد ليكسبرسيون هدايا، هي شنو تولي لي؟ هي او سي زيرو ا اكسبونونسي ديال زيرو زائد او، وكتساوي لنا زيرو حيت لان او سي ملي كتكون تي زيرو كتساوي لنا زيرو. دونك اكسبونونسي ديال زيرو هو دائما واحد، يعني دونك ا زائد او ايكالا زيرو، ومنه نقولو ان ا كتساوي موان او. حنا دابا جبدنا ليكسبرسيون ديال ا وعندنا ديال بي وعندنا ديال ام، وغنشدو غنعوضو في هاد ليكسبرسيون هادي هي ديال سوليسيون، واللي غنحصلو على
ان او سي كتساوي موان او، يعني هذه هي موان او هي ا في ليكسبونونسيون ديال موان تي على طون زائد او اللي هي بي، وفي الاخر نعملو باو، نحاولو نعملو باو وغنحصلو على ان او سي كتساوي هي او في واحد ناقص اكسبونونسي ديال موان طون على تي. هذا هو لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسييل اللي كانوا عطاوه لنا في الميثود الاولانيه، كانوا هما عطاوه لنا ان فيريفيكو. في الميثود الثانيه كيعطيوه لك، ولكن يعطيوه لك مع واحد لي زانكوني ديال او بي ديال او بي و ام. حنا كنحددو ديك الاو بي و ام وكنعوضوهم في ليكواسيون اللي كيعطيو في ديك ليكواسيون اللي عطاوها لنا، وكنحصلوا على هاد او سي اللي كتكتبنا بهذا الشكل هذا. دونك الان نحددو ليكسبرسيون ديال لو كورون. حنا عندنا اي كتساوي سي فوا الديريفي ديال او سي بارابور تي، وكذلك عندنا او سي كتساوي واحد في ناقص او في واحد ناقص اكسبونونسي ديال موان تي على طون. باختصار غنشدو هاد ليكسبرسيون هدايا ونعوضو في هاد ليكواسيون ديالها، غير هو خصنا نديرو له لا ديريفي عاد نعوضو هنايا، نمشيو نديرو لا ديريفي ديال او سي بارابور دي تي. وهذا هو اللي كنا درناه، هذا هو اللي كنا درناه في الميثود الاولى بنفس الطريقه ديالو، وغنخرجوه بنفس الطريقه ديال الديريفي اللي درنا في الميثود الاولانيه. كنا كنستعمل هنايا وشحال كنا حصلنا في الاخير على هاد ليكسبرسيون هدايا. دونك غنشدو هاد ليكسبرسيون هدايا ونعوضو في هاد الريلاسيون ديالها ونحصلو على اي. عندنا اي كتساوي سي فوا الديريفي ديال او سي. حنا راه الديريفي ديال او سي هو عملناها، غنشدو هنا هاد ليكسبرسيون غنعوضو في هاد ليكسبرسيون هاديا ونحصلو على سي فوا او كتساوي لنا واحد على طون فوا في ليكسبونونسيون ديال موان تي على طون. هاد طون هذا نحاولو نعوضوها بليكسبرسيون ديالها هي ار سي، تمشي لي اس مع اس وتبقى او على ار فوا ليكسبونونسيون ديال موان تي على طون. دونك ليكسبرسيون فينال هو كتكتبنا على هاد الشكل هذا، هي او على ار فوا ليكسبونونسيون ديال موان تي على طون. هنا كنكونوا وصلنا للنهايه ديال هذا الفيديو هذايا، ولكن التتمه ديال الدرس ان شاء الله غتكون في الفيديو الثالث ديال من هذا الجزء ديال ار سي. باش ما نطولش الفيديو بزاف نحبسوا واحد هنايا، ان شاء الله في الفيديو القادم نطلع.